جا غفلة خويا. زور التصويت التسيير بالإنابة، أننا حنا نسيرو. ونتاع إلا كان اقتضى الحال حتى إلى من السلطة المحلية زائد. أنا جانا غادي نشرح الشيء كامل. دابا حاليا ولا سي بنا ولا يعقوب exemple. اقتراحات. أنا واش أنا محسومة. غير قابلة للتدبير. سي سعيد يسيروها الجماعة وصافي. صافي سي سعيد. على الأقل ليتبين لنا جنيا رقم حقيقي. دقائق نشوفوا عام عامين 3 سنين لا ما عطانا فرصة نسير نسيروا 3 سنين وما ننجحوش يمكن لنا نفوضوا. ندبروا نزيد نعطيو الشركة ولا نفوتوا ونلقاو خدمة. حنا علاش بغيتو تزيدوا علينا دابا فنديروا هكا نديروا هكا بزاف التي تحملون لوائها بعزم وإيمان. أبقاكم الله يا مولاي دخرا وملاذا لشعبكم الوفي.